ونبدا بعراضي ونبدا بشرفي، لان انت ماشي بنت العرض. وحنا وهذا النهار انا تنقول كلنا يونس، وانا يونس غادي نديه وغنتزوج به وغنمشي نعيش انا وياه الحياه في اوروبا وفي المغرب. انا لا، وانا شوفي عندي غير 31 عام، هو كبر مني، وغادي نعيشوا الحياه مع وحده صغير منه وزوينه وبوغوسه وفنه وان نيفو تري زلفي، نيفو عالي، قرايه وجاه ومال. سمعتيني؟ ولا تقصر لكش الفيديو هذا تنقول لك انت بالتحديد وبالضبط. Et je te le dis directement. Je vais chercher après Younes et je vais le marier. D'accord? وما تقصر لكش. مادام كنتي وليتي دابا كتدخلي وتخرجي في الهضره وفي لي سوجي وفي المواضيع، ها بنت 16 عام يتزوج بها، ها 100 مليون، ها سدوا عليا، ها راه مولي حوايجي، ها مظلومه، ها جمعيه حقوق الانسان، حقوق عو حقوق باو حقوق ما عرفت شنو. وسير الله يغبر لبوك الشقف يا الموسخه يا الحامضه. واخا شتي شنو، واخا ماشي ديري التجميل ديك السيكاتريس اللي عندك، واخا يغرقدوك في جابي، يرقدوك في الكريزي، يرقدوك في الماء القاطع عام، وشوف واش تولي زينه. المهم انا غادي ندي يونس، عقلي على وجهي، نهار لوديونس في عزرو ها انا معاك. خوتي خواتاتي، نتمنى تبقاو بخير وعلى خير، وما نكونش طولت عليكم، ما نكونش حامضه وثقيله على قلوبكم. تسناوني ان شاء الله فيديو جديد وفي حقائق جديده و حوايجي في الميكات وجو سي با كوا في لي ساك، وما عنديش ما عنديش البلاكار، وما عنديش سا pour gagner la confiance, pour gagner le. En fait, elle joue le rôle du mesquin تاع وحده مسكينه كتمسكن كتبكي باش تسلب وتاخد لامور تاع المغاربه و دو توت لي ناسيوناليتي كي كومبرين l'arabe, algérien, tunisien, marocain et autres. كاع اللي تيفهموا العربيه غيبقاو يقولوا مسكينه مظلومه، سدوا عليها رماوها وها هي ولدها وكذا كذا كذا كذا. دونك il faut retourner les vidéos تاع هاد لي chaînes que j'ai cité ou les youtubeurs que j'ai cité de sa famille, de la famille à Younes ou de la Hadda. Vous allez comprendre que ce jour-là tout le monde était dans la cérémonie. كان كلشي في هذاك الاسبوع ولا في القصعان تاع نفيسه. جات هي على اساس غتاخد كومون ابل سا انتقال وليداتها، اي فينالمون جات الى غوتورني الصالون ورونيت الدنيا والحاله وصورت ولا فيلمي وكذا كذا، باسكو هما مساكن دارهم محلوله، سي ان بتي باتلان عروبيه، الديور شي حداشي، يا دي ليسباس اونتر شاك ميزون، والناس في امان الله. ça veut dire c'est pas des gens qui ont des caméras ou là des gens qui vont payer de la sécurité ou là il y a des voisins dans le même bâtiment ou là dans le même à côté et tout. دونك انا رجعت لكم، غنبقاو في داك الموضوع ديال لو كومونتي ديال ديك التخربيقه اللي سميره دارت لهم في النهار اللي كانوا هما في القصعان تاع نفيسه. دونك صورات دارت لي سال كو كوم elle voulait. Vraiment c'était un très bon coup monté. Il y a des psychanalystes, hein, il faut pas croire, hein. Il y a des gens qui font le tout pour analyser les vidéos, pour comprendre de quoi s'agit-il. Donc les gens ils sont pas des dupes, ils sont pas des idiots. حنا الناس راه ماشي حيوانات، الناس راه عندهم العقل باش يفكروا باش يقولوا وي سي فغي هاد المراه كانوا هادوك الناس الهيبه بدارهم محلوله، دونك هي دخلات بيسكو هما يصاف بلي غادي تاخذ الانتقال ديال وليداتها. دونك هما ils avaient pas prévu un sale coup. S'ils avaient prévu ou ils avaient déjà en tête qu'elle allait faire un sale coup, vous croyez que ils vont laisser leur maison ouverte comme ça, ou là ils vont quitter la maison? Hors de question, impossible, mais quasi impossible, quasi impossible. دونك شي حاجه انكرويابل مي فري. ابخي وليتي كتهضري على داك ما لقيتيش هاد لو سوجي، ساليتي هاد لو سوجي ديال داروا لي وفعلوا لي شويه، ولاو تيخرجوا لي شين من لي كونيسونس ديالك من اوروبا، اختك اللي عندك في اوروبا وعائلتك وصحابك ودي جون بيي بوغ دير كولونا سميره عرفتي بحال اش غديري؟
غديري بحال الشكل ديال بطاطا. تعرفي هذيك البطاطا اللي كلشي خارج يقول له كلنا باطمه، كلنا دنيا، كلنا باطمه. اي با سي لا ميم شوز، tu veux faire la même chose. اي با راه حتى انا لو جوغ ان شاء الله اللي يكون عندكم لودونس نتاع الطلاق في ازرو، ما بارول جو prendrai bientôt هاد لا سيمين voire dans 10 jours un billet نهبط للمغرب وغنجي نقلب على يونس. شتي انتي اكوزيتيه بلي سدوا عليك ورماو لك حوايجك، اكوزيتيه باللي دا 100 مليون كان جايه بوغ توا، سيتي ديستيني بوغ توا بار اون بيرسون كي فولي فيغ ان بون جيست وكذا كذا، ورديتيه هو شفار وخايب. بيسكو كاين لا جوستيس ماروكان، كاين لا لوا ماروكان، كاين القضاء المغربي. الله يعز ملكنا محمد السادس الله ينصرو، ويعز الناس القضاء، ويعز الناس ديال القانون المغربي اللي ما تيخليوش شي حاجه تمشي غير هكاك، والناس ديال الامن على راسنا وعينينا. دونك فاش غيقلبوا ديك 100 مليون اللي كتدعي انت بها oralement uniquement, t'as pas de preuve, t'as pas de papier à l'appui, t'as pas de preuve à l'appui. Et à ce moment-là, voilà, la adem, tu vas te faire pincer les doigts ou les oreilles, et ça va te faire gravement mal. Ça va te faire grave mal. Mais je t'ai un avocat, je sais pas qui. Même si c'est le bras droit de Netanyahu, la loi va être appliquée sur tout le monde. قالك القانون المغربي كيطبق على كل شيء، وبلادي وافتخر ببلادي المغرب. دونك كملنا لاكوزاسيون الثانيه ديال 100 مليون للتخربيق، الوغ كو هو عنده لي بروف على لابوي. كاينه السيده اللي صيفطات له الفلوس، كاين شنو شرا بدوك الفلوس. المهم الحمد لله اموره نيكل. شفت واحد الفيديو ديال تتقول لك حقا حسبي الله ونعم الوكيل غيتزوج بنت عندها 16 عام. اي واي بغيت نعرف انا اللهم الزين العين الطبوقيصه. Si elle va épouser une de 16 ans, c'est son droit. Si vous êtes plus mariés, c'est son droit. Sauf que n'oublie pas, ما تنسايش بلي انتي tu es plus grande que lui, tu es plus âgée que lui, tu es plus vieille que lui. Il y a une différence d'âge entre vous. Tu es plus âgée que Younes. انتي راكي كبيره على يونس ب10 سنين, il me semble 8 ans. Ou malgré tout ça, il t'a épousé malgré que ses parents ils voulaient pas de toi, malgré que son père il était contre ce mariage. ولكن انت كبيره عليه. ونقول لك واحد الحاجه قسما بالله، انا نهبط المغرب وغنمشي نقلب على لاله حده، ماشي لاله مربوحه ولا شين ديال ام هدى تيفي، وغنصور معاهم، وغنمشي نقلب على ود امي حليمه وغنصور معاه، وغنمشي نقلب على قناه محبوبه ونصور معاهم. والنهار د لودونس ان شاء الله اللي تكون عندكم في ازرو غتلقايني انا parmi les gens qui lèvent le drapeau. on est là, on soutient frère يونس. ونقول لك واحد الحاجه، انا يونس غنقلب